شفتوا هذه القرعة هذه ب 245 اورو، هذه صافي ب 5 ملايين هذه القرعة extrait parfum. السلام عليكم حبايبي، صباح الخير عليكم، j'espère تكونوا bien ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم مرافق شاوي، مرحبا بكم في vlog جديد. اليوم في نهار اليوم كما راكم تشوفوا راني وين l'Arc de Triomphe، les Champs-Élysées. راح نديروا جولة، نشوفوا شوية دركا هاي الدنيا تحلت ورجعت الدنيا شوية لاباس. نديكم نديروا جولة، راح نشوفوا واش راح يكون في الجولة نتاعكم. على بالكم درك راني هنا نديروا جولة في الشونزيليزي، نروحوا نشوفوا شوية كما نشوفوا شوية حوانيت، ومن بعد نزيدوا نروحوا لتروكاديرو، نزيدوا نروحوا نديروا دوره وين la Tour Eiffel، و j'espère تعجبكم la vidéo. المهم اذا راك جديد ولا هذا وين جيت ولا من هنا، ما تنساش اهبط دير subscribe، خلي لنا like، خلي لنا commentaire، partager vidéo مع اصحابك، وحاجه واحدة اخرى ما تنساوش تخليو لنا تعليق وريحونا. ما تبعدوش، بعد الفاصل ونبداو directement. حبايب اهلا بكم في الشونزيليزي. هام الولاد صغار تمهبلوا. هادي شونزيليزي هنا تبرق غير شوية الشمس برك يخرجوا كلها برا. Cartier، magasin Cartier، هذا Montblanc، هذو يبيعوا غير راه ما كانش غاشي غاشي parce que كاين ال couvre-feu à 6. تاني ماذا؟ هذه هي، ما كانش غاشي بزاف في سيدي، وهم مازالوا les soldes moins 50%. كاين شوية غاشي بصح ماهوش بزاف بزاف، ماهمش هذوك اللي énorme، الناس تخرج تعرف. تبرق شوية الشميس هي. الماكلة درك ما كانش حتى في la terrasse ما كانش الماكلة، لازم تهز emporter برك. خدم هذاك واحد كارديه عندك واحد double toujours خليه في الدار. هو باللي fleurs. شوية دايرين الماسك، شوية معلقينه كيما انا ويمشي، وشوية كل الماسك راهو ماهوش م respecté خلاص، لا م respecté ين ولا العرب بلا القر، راكم تشوفوا بعينيكم. ها العرب بلا القر، واحد مهبطو واحد مطلعو واحد دايرو قد قد، واحد مهبطو على خشمه، واحد هاك تعرف تلقى زوز يمشي، واحد داير الماسك قافل كلش، واحد يبين غير خشمه والاخر ماهوش مدايرو خلاص. imaginez هذا وماشي غاشي هذا، imaginez في الصيف وكي كان ما كان والو، كانت الدنيا مفلقه. ها مازال البرد هذا، غير هذه غير درجه الحرارة 3 degrés بركة. هو اش ثاني بالمناسبة حبيت نقول لكم برك، او كاين الريح بزاف الله غالب اليوم، يوم نهار الريح بزاف الله غالب. en même temps حبيت نقول لكم برك باللي سقساوني ثاني على الناس على الخدمة تاع توصيل الطلبات، قال لك est-ce que تقدر تخدمها وانت ما عندكش الورق؟ تقدر تخدمها خويا ما عندكش الورق، تقدر تخدمها ولا تقدر تهبط تشوف الفيديوهات اللي قدم. راني تكلمت في بزاف حوايج. هذه هي les Marion ويبيعوا الريحة. هذه قاعدة كي Sephora بصح اسمها ماريونو. هذه كيما Sephora، يبيعوا كلش كي Sephora. الولاد الصغار بزاف، شغل on dirait كاين CEM من تحت. شوفوا زارا هذيك la queue على زارا، شوف هذيك la queue على زارا. اوهو وش la queue هذيك كلها على زارا. او الريح اليوم اخوتي سمحوا لي والله الريح بزاف، صافي même نركب الميكرو ركب البنية كاين الريح. و la preuve شوفوا كيعديو الناس، شوفوا في الخمارات نتاعهم هكا نتا ولا تلقاو قشهم الكل يدي فيه الريح. هذا H&M la queue تاني. حبيت نشري كشما حاجة نشربها. C'est beau. Bonjour. Bon courage monsieur. Merci à toi aussi. Handicapé مسكين ويدير في الموسيقى هكا، شغل عنده هذيك l'appareil يدورها هكا تقعد دير في الموسيقى هاي. طلعوا الماسك. هذه لافايات جديدة حالينها في شونزيليزي. Bonjour. Merci. Bonjour. شتي ال machine دايرينها غير تدخل يديك تبخ عليك شوية. راح نديرو جولة هنا من بعد. هذه قال لي لافايات اخوتي هذه محلولة في شونزيليزي. هنايا الريحة أو هم نعطي لكم الروايح اللي غاليين في سيفورا، على بالك في سيفورا يديروهم ويقعد قدامهم واحد 40 واحد. هادوما les meilleurs parfums. هذا العود هذا نموت عليها انا، توم فورد هذه. شوفوا par exemple هذه 543 اورو، 543 اورو. على بالكم ماشي 543 اورو، 10 ملايين وشي. توم فورد هادوما اغلى بارفان. كارتي بربري Bonjour. Excusez-moi. Merci. هذا ما هو فات، هذا غير الروايح اللي هنا، غير شغل غير الضرب الخشين، غير الضرب الخشين. Bonjour. Bonjour. هنا يا خوتي غير الريحة، غير الضرب تاع 500 و 400. شوفوا هذوما les extraits، هذوما على بالكم tabac. هذه دير ب 245، هذه 245 اورو extrait. زبدة يا خاوتي والله كون تقدروا تشموها. شفتوا هاد القرعة هذه ب 245 اورو، هذه صافي ب 5 ملايين هاد القرعة extrait parfum. با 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 واش داني دخلت هنا، توجعت قلبي برك. انا عندي 200 اورو، ما تجيبليش حتى قريعه. نطلعوا لفوق نشوفوا دوكا شوية واش كاين فوق. والله bien. هادوما هنا les sacs. Premier étage هذا، شوفوا كيفاش جا ال premier étage، c'est trop beau، c'est trop beau. حاطين les sacs. 195. Maison Margiela دايرين 70%. هذا déjà يدير ب 490. La Maison Margiela. Stone Island. هذوما خاوتي، هادي Stone Island هادي بزاف غالية الماركة هادي. ها وهادي على بالكم هي عندها بزاف الماركة هادي، بصح شاعت dernièrement، شغل dernièrement تفلقت بزاف. هذا ب 110، ب 110 اورو تيشيرت. شو هادي ثانية 465. بصح بزاف. يا ميمتي. هادي في الفار. اي اي. فيرزاتشي دير 690. ها شوفوا الراس تاع الفيرزاتشي وين يجي، دير ب 690. بصح زبدة زبدة. هذه ماهيش تلبسها وتقعد تمشي بها برا، لازم تكون عندك طوموبيل، لازم ما تمشيش بزاف. Casque تاع ال moto 389 moins 40%، وهذا ب 449 moins 40. نروحو هك ما شفناش. شفناه ال côté هذا كل. ياش هام les bobs 98 اورو. درنا والو. Au revoir. Merci, bon courage. Bien بس خدموه خدمة طقعه. كاين غاشي وغاشي كبير، ماهوش كبير كبير énorme، parce que كي كانت الدنيا normale البلاصة هذه كلها تلقاها معبيه معبيه بالغاشي. تعرفوا الأغنية هذه ما نعرفهاش. فيهم بزاف تاعنا. Merci beaucoup, je suis vraiment fatigué de faire une pause. Donc, merci d'avoir assisté. حقنا retard الله غالب. سخانه خاوتي، هم الناس قاعدين في الحشاوش يضربوا في علاه كي تكيفي، علاه وجهك معبي بالحبوب وقاعدة تكيفي، وجهها يعيف وهي قاعدة تكيف، مازالها تكيف. هذه عدت عليا تزنزن تقول بوزنزل. وزدت عندي بدات دير زززز. هذه هي. هذه هي الدنيا. هنايا في البلاصة هذه كاين كي شغل هذوك تاع الماء، هذوك les canaux تاع الماء يتيريو الماء فالصيف يحلوهم. هذه حبايب كانت هذه هي الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. درنا معكم جولة خفيفة شوية هكا هكا هكا. المهم جو مليح، راني داير programme واليامات هذو ان شاء الله حندير لكم فيديو اخرى على على حياة الحراقه في باريس، كيفاش راهم يعانيوا من واحد الامور، وان شاء الله في اليومين هذو حندير لكم فيديو ونحكيو عليها. ومازالوا كاينين فيديوهات بزاف اخرى جايين، parce que الجو راهو مليح، la tour Eiffel راهي مليحة، الشعب راهو مليح، حنا رانا ملاح. انتم ما تنساوش تخليو لنا like، t'abonner اذا ماكش abonné، partager الفيديو، دبر راسك في راسك. المهم تهلاو في رواحكم.